مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. La recette اللي راني حنبارطاجيها معاكم كيما نقولوا غنية عن التعريف. Voilà، سردين شطيطحه مقلي حمر ومقلي ابيض. كان سبق ودرت معاكم la recette، بصح c'était par écrit. اليوم انا حنورو les étapes كامل. Voilà، كيما راكم تشوفوا انا هنا عندي السردين، عندي une quantité صغيره، وانتم la quantité تاعكم عينكم ميزانكم. هنا عندي تاع شطيطحه اللي كنت نقيتو، هاوليك نحيت هادو تاع شطيطحه à part، زدت نحيت هادوما البيوطه وحدهم والاحمر وحده. هنا نسحقوا une bonne quantité تاع الثوم وفلفل دريس اللي كنا شمخناه، حبيبه طوماطيش مرابيه، الزيت، مغرفه طوماطيش تاع باطا. هنا نسحقوا العكري، الملح والكمون، زوج وريقات رند وزوج حبيبات فلفل حار. انا درت زوج، نتوما ديروا وحده bien sûr. Alors نروحو نبداو ب l'étape الاولى. نديرو سردين بيض تاعنا اللي كيما نعرفو كامل. نحكمو هذاك السردين، نديرو له فلفل كحل والملح. هنا كاين ناس اللي تحب دير له الكمون، bon ça marche، الكمون يمشي معاه parce que الحوت، mais de préférence نديرو الملح والفلفل الكحل باش يقعد لنا le goût تاع السردين. نملحو، نديرو الفلفل الكحل هكذا، نخلطو مليح. انا هنا درت quantité vraiment صغيره، قيس فطور ماشي. انا شوفوا les quantités تاعي صغار. هنا نخلوه يريح. دوكا واش نديرو؟ نروحو نجيبو نبريباريو هذيك شطيطحه. الله الله، هنا الثوم، la quantité تاع الثوم تلعب دور كبير في الشطاطح هادوما. الفلفل الحار كيما راكم تشوفوا كنت شمختو في الماء سخون، نروح نزيد له شوية ما باش يترحى معانا bien. وهنا la quantité تاع الفلفل، bien sûr ماكمش رايحين تتبعوني، حنا الله غالب on est les amateurs تاع الفلفل الحار، ناكلو الحار. اللي ما يحبش يدير ما يديرش، وكل واحد و le goût تاعو، mais de préférence شطيطحة سردين تجي شوية حارة الله الله. Alors هنا اني حنحي مغرفه كبيرة ونزيد شوية هذه تاع الدرسه تاع شطيطحه، والنص هذا اني حنخليه للسردين الاحمر اللي حنقليه. من بعد نجيب une quantité تاع الزيت. الزيت ما تخافوش ديرو parce que شطاطح هادوما يحبوا الزيت. نجيب العكري هكذا، نجيب الكمون ونزيد ندير الملح. هنا الملح بالكم يدكم تهرب في الملح parce que السردين كيما نعرفو او مالح déjà. ديري في la moyenne normale، ما تروحيش تعمري وما تشحيش تانيك باش تجي الماكلة صامته. واش نديرو دوكا؟ نروحو نجيبو هذيك الحبة تاع طوماطيش اللي كنا سكرفجناها، حبه ماشي زوج ماشي ثلاثة، parce que كاين ناس اللي كثروا طوماطيش. لا لا، حبه moyenne تكون طيبه، نرابيوها bien، نحو لها القشور bien sûr، نسكرفجوها ونزيدو مغرفه كبيرة تاع طوماطيش concentrée هكذا. هذه هي الدرسه تاعنا. هذه باش يكون على بالكم c'est la vraie recette تاع شطيطحه سردين. هذه هي شطيطحه سردين تاع الصح، هكذا تندار، ما فيها لا des épices منو من لا لا والو. هذه هي الثوم والدرسه والكمون. هنا قلينا الدرسه تاعنا هكذا، نجيبو هذاك الروبو تاعنا اللي رحينا فيه، نزيدو فيه شوية ما، نبداو نزيدو غير بشوية. هنا par contre ما تروحوش ديروا الماء ترجعوها شورورو، لا لا normal، وما تخلوهاش ناشفة. Toujours نقولك عينك ميزانك، انتي تعرفي شحال عندك la quantité تاع السردين هكذا، parce que المرقه هذه حتنشف. Voilà، mais ما لازمش نكترو بزاف. نجيب السردين تاعي ونبدا نحط فيه هكذا غير بالحبه، نسيباريه، نحوش نرفدو direct ونحطو هكذاك، لا لا غير بالحبه. الناس اللي راهي تشوف la chaîne تاعي وراهي تشوف هاد la recette اللي انا نديرو فيها وعجبتكم، ما عليكم غير تابونيو وتكليكيو la cloche باش يلحقوكم كامل les recettes اللي راني بارطاجيها معكم. هنا نجيبو زوج وريقات رند ونزيدو فلفل حار. هنا قلت لكم ما تبعونيش، انا ندير بزيادة الحار. نخلوها طيب شطيطحة سردين 10 minutes وهي وجدت خلاص. ما الاحمر هنا زدت له الكمون. والعكري وهذيك الدرسه والملح. هذا ما كان الكمون، العكري، وهذيك الدرسه تاع الثوم وفلفل حار والملح، وراني نخلط. انا هنا مالفا ندير له في القلب لداخل الحبة تاع السردين ونزيد له من الفوق، mais اليوم درت هكذا خلط كلش على خطره باش نروح نديرو في الفارينه. هنا نوجدو فارينه تاعنا. انا نحب ندير جورنان، je sais pas، ما نحبش ندير تبسي، نحب la méthode هادي تاع كيما نقولوا زعما تاع الوالدين. انا نشوف ma mère هكذا دير، سما نديرو هكذا. Alors نجيبو هذاك الفارينه نديرو لها هكذا، نحكمو الحبيبات تاع السردين. شحال تعجبني هاد l'étape كي نبداو نديرو هكذا، نلصقوهم في ثلاثة ونحطوهم المشاطي كيما نقولوا المشاطي تاع السردين. هنا رانا درنا الابيض، قلت لكم فيه غير الملح وفلفل الكحل، هاوليك. ونزيد ندير الاحمر la même chose كيما راني ندير مع البيض، ونروحو نقلوهم في الزيت normal. نروحو نشوفو الشطيطحه تاعنا طابت، هاي ليك الريحة راهي تعبق، oh là là extraordinaire. هاد شطيطحه بزاف بنينه، شطيطحه السردين وحدها vraiment. هاي ليك شوفوا هنا درت الاحمر بالدرسه ودرت الابيض بشوية معدنوس وعصره قارص. شطيطحه تاعي حارة طير وبنينه. J'espère تجربوا la recette، على بالي بلي حتعجبكم، وتلاقاو toujours des recettes واحد اخرين ان شاء الله. سلام.